انا فايق عمر، فعمري 83 عام، وانا اللي عطيت الطوموبيل ديالي للحسن الثاني في ديال الانقلاب ديال 72. قباش هو اللي عتق الحسن الثاني في السماء، وانا اللي عطيت السيارة ديالي للحسن الثاني عتقته في الارض. انا ولدي يتعتب، كابر فيه يتعتب، كنفلح داكشي ديال الفلاحة وكلشي داكشي في البلاد وداكشي، وكان سراح الى دار الغلام دار كلشي داكشي ولا سميتو. الحالة ضعيفة ديك الساعة، بدا ال barrage كيدخلوا الخدامة وداكشي، وليت طلعت ال barrage بدا عرضه، بدا كيتسمى عرضه. ديك الساعة الخدامة كنبيعوا نشري، ديرت بالراكه كنبيعوا نشري تماك ولا سميتو. واحد المدة كان 53 سالا ال barrage. ديك الساعة فاش طلع اكلاوو هو اللي تشن داك ال barrage، داك الغار اللي هاود من عرضه لا فورار. صافي الخدامة مشاو خدا سميتو، هوت لبني ملال كنبيعوا نشري في بني ملال. جاب الله ديك الماكينة شريناها من عند داك النصراني. ملي شرينا الماكينة من ديك النصراني وداك المحل ديال اليهودي كان كراه النصراني، ناضوا ضدنا، قال لك غتدخلوا المحل اليهودي. يعني ديك الساعة اسرائيل اليهود كيبيعوا الاملاكات ديالهم باش يمشيو لاسرائيل. جا الباشا ديك الساعة ولا سميتو المخازنيه، سدوا لينا المحل. كيجي اليهودي كيدخل عند الباشا ساعة هكاك ولا سميتو، حنا جالسين على برا. تا ملي كيخرج اليهودي يمشي بحالو، كيخرج المخزني كيقول لك قال لكم سيروا حتى الغدا، بحال اليوم بحال غدا، بحال اليوم بحال غدا. واحد الليلة صليت العشاء، جبت l'eau، درت لي يديا لله تبارك وتعالى، يا ربي حرم لي الرزق من هذه الارض السعيدة. صافي الصباح مشيت قطعت الواد زمر، قطعت الرباط. كنت كنبيع ونشري تماك في التوركه، كان كريدي المخازنيه، الله يجعل شي بركة. ملي كيكون راس الشهر كيجيو يخلصوني، الله يجعل شي بركة. وكاين القايد الصديق الله يرحمه مسكين، كان اللي كيهز بالخميس، من بعد الخميس الحسن الثاني. واحد الخرجه جا كيشرب عندي تاي، كان عمرو تاي قدام الحانوت، كيقول لي وكاس هذا. جا الانتخاب، جا الحسن الثاني طلع للعماله، عيط لي قال لي ربي عمر لينا تاي. ملي عمرت ليهم تاي قال لي دا تاي في الكتاب في الطابلو الحسن الثاني، هز الكاس ديال تاي دقو، قال لي كاس هذا. نقز القايد الصديق قال له نعم سيدي، هذاك تاي راه عتابي، تاي عتابي. قال لي جيت لهنا بلاصة الطوموبيل ديالي هنا، خرجت انا والبنت ديالي تما كنشربوا المناضه. هي هذيك فاش درت هكا سمعت الطيارة هابطة، بعدت على هذه البلاصة ب 60 متر، هبطت هنا فوق الغابة. من الغابة ما بقاش كي كانت الغابة ديك الساعة كبيرة بزاف، والطياره نزلت على برا والصداع وداكشي، والبنت ديالي ولات كتغوت. شديت البنت عندي داك الطيارة فيها الدخان وداكشي، الدخان بزاف بلا قياس بلا قياس بلا قياس. جا الحسن الثاني كيبان لي واحد الحالة مشعكك، ما فيه ما يتشاف، ما فيه ما يتشاف، بقى فيا لا اله الا الله محمد رسول الله. جا عندي قال لي اعطيني الصور ديال الطوموبيل. قلت له هو نعم سيدي. قلت له بان انا عارفه، كان عارفو في التواركه ملي كيجي ينتخبوا داك الشيء سميتو كنعمر ليها تاي. المهم هي هذيك دار واحد الدورة قاصحة، مشى ما كتعرفتو لا طار ولا نزل. شديت ليد البنت ديالي غادي بشوية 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 تقربنا للقنطره ديال مولاي الحسن. بان لي واحد كيمشي ويجي فوق ولا سميتو، هزيت عيني هكا وانا نلقاو فقير حصان فين وكيسب الكلاب، الله يلعن باباكم وراه في الصخيرات، ما قتلتوه، ما قتلتو الكلب، اش من فايده عندكم؟ كيسب بلا قياس. جيت هزيت بنتي ولا سميتو، رجعت مع هاد السكاد الماشينه هادي هي، مشيت طلعت بحالي. ساعة ونص من المطار لهنا، وساعة ونص ثاني من هنا للدار عندي. ملي وقع داك الانقلاب مده شهر، جاو عندي الجدارميه سولي في الدار في البراك هذيك الساعة عندي في دوار الحاجة. قالوا للمراة فين هو الراجل؟ قالت له راه في التوارقه. هودوا للتوارقه مع 1:15 ولا 1:30 ديك الساعة كلشي كيسد، جاو الناس يتغداو مع بنادم ديك الساعة ما كثير بزاف في التوارقه. انا طلعت هما هبطوا، مشاو للتوارقه ما لقاونيش، عاود طلعوا دقوا. قال لي واش انت فلان؟ قلت له هي. جروني، بدات المراة كتغوت، واه ديتي لي راجلي، ديتي لي راجلي. قال لي سيري عندي، عندك شي شغل سير ليه. صافي قلت لي غير ما تبكيش ما تبكيش ما تبكيش. قلت لي ما قلت لها مسامحة الله يهنيك. هي هذيك داوني، ما عرفت انا فين غادي. تخلعت، ملي تخلعت وليت قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، علاش انا غادي نتخلع؟ انا ما داير شيء. هي هذيك مشينا، ما قلت لاباس ولا داكشي سميتو، ما عرفت فين داوني، حتى داروا على الطريق اللي غادي للقصر. كنشوف القصر ديال الصخيرات اللي غادي للصخيرات، عاد قلت لاباس. يلا غادي غادي غادي، صافي تحطوني تماك. لقيت داك القايد الجعيدي قال لك تبعني، تبعتو. يلا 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 توصلنا واحد الباب، حلوا ذاك الباب، دخلت ثاني ولا سميتو، لقيت واحد السيد اخر ثاني تماك. ملي لقيت ذاك السيد الاخر ثاني ما عرفتوش، قال لك تبعني، تبعتو حتى هو. تقرب لواحد الباب اخر قال لي تسناني هنا، مشى دخل. قلت شي قسمين هكاك هو رجع قال لي زيد. ملي زدت انا لقيت الحسن الثاني، باعت له الله يبارك عم سيدي، قال لي ها السوار ديال الطوموبيل ديالك. فعلا جا مع 11 ونص ديال الليل، جاب لي شي بركة، قال لي ياك ما خصك شي حاجة؟ قلت ليه نعم سيدي ما خصنا حتى حاجة، ملي فلتي لينا انت هذيك هي الدنيا وما فيها، هذا هو الربح ديالنا. وقال لي نهار السبت ثاني مع 11 ونص تسناني. فعلا تسنيتو، جا عندي جاب لي واحد laissez-passer، قال لي نهار تبغي شي حاجة ولا شي حاجة اجي عندي، راه غادي يدخلوك عندي. ملي عطاني الحسن الثاني الله يرحمه شي بركة، مشيت للبلاد صلحت ديك الدار ديال الوالدين. ملي صلحتها رجعت لهنا، ديت معايا ولادي، بقينا شي ايامات تماك. لقيت في البلاد وافق لي الهوا، وجينا تنعاود نشوفوا الدراري هنا. ملي جينا جلسنا واحد 20 يوم ورجعنا، لقيت الدار ديالي تفرعات، مشى لي لا الذهب ديال المراة ولا الرسومه ديال البلاد ولا داكشي ديال الذهب ديال المراة وداكشي و laissez-passer اللي عطاني الحسن الثاني الله يرحمه. ملي مشاو لي داكشي، ملي مشى داكشي قلت غادي نديكلاري مع عند البوليس عند الجدارميه. الا جيت نديكلاري نقول لي اللي قلت لي عطاني الحسن الثاني laissez-passer، غادي يقول هذا حمق، هذا ما كان من يعطي الحسن الثاني laissez-passer غير انت. اللي يعطي السوات الحسن الثاني كل المغرب مشى لا غبار عليه، لقتنا ودار الله تاويل الخير.